طيب لو هي عايزه الشو، عجينه الشو هي عجينه البروفيترول او الاكلير دي. ببساطه كوبايه ميه على النار، عليها مثلا نقول 3 معالق زبده كبار، ومعلقه سكر صغيره، ورشه ملح كده باصابع الايد، تحط عليها على النار. اول ما تبدا تغلي، ما استناش لما البخار بتاع الميه كله يطلع وتجف، لا، اول ما تغلي بحط عليها كوبايه دقيق واقلبها بالمعلقه، هتلاقيها بقت عجينه، بس العجينه بدات تلم معايا من حروف الكزرونه بتاعتي. لما تلف العجينه زي الفل كده تمام التمام، اسيبها تهدى شويه وانزل عليها 4 بيضات، بيضه ورا الثانيه مع التقليب لغايه ما تشربها العجينه خالص. وبعد كده بقطعها، لو عايز انا بروفيترول بقطعها بالكيس بتاعي قطع صغيره، عايز اكلير ودي اجابه السؤال الاولاني خالص، هنقطعها اصابع طويله كده بطول 10 سم تقريبا. دخلها الفرن على درجه حراره 180 ل 190. طبعا احنا حاجات كتير قوي عندنا خاطئه، ان انا اول ما بلاقيها رفعت بقوم فاتح الفرن تقوم هبطانه عامله عجينه. ولذلك السؤال الاولاني اللي كان جالنا، احنا بنحط بيكنج باودر عشان ماده الرفع، ما اكيد هبط معاها. لا، اول ما يرفع ما تفتحوش الفرن، سيبوه لغايه ما يستوي خالص، واطفي الفرن وهو مقفول برضه. بعدها بدقيقتين 3 هات المعلقه الخشب واربي باب الفرن وحطيها فيه واقفلي الفرن. بعدها بشويه طلعيها هتلاقيه طالع نافش كده وزي الفل، ما فيهوش مشكله بقى تحشيه بالحشوه اللي انت عايزاها. ده عجينه الشو.